السلام عليكم. اليوم في شهيوات ام وليد راح نديرو la tarte au citron او كيكة الليمون بالمورينغ. ان شاء الله تعجبكم طريقتي. اذا راح نديرو انا في هذا ال moule قطر 25 سنتيم، لانه دائما يسالوني ال moule شحال فيه. 25 سنتيم. والمقادير راح نحتاجو اذا 125 غرام مارغرين طرية، زوج مغارف كبار sucre glace سكر رطب، بيضة، la vanille، ملعقة صغيرة تاع خميره الحلويات، والفرينه باش نلمو العجينة. نعاود لكم المقادير: 125 غرام مارغرين طرية، زوج مغارف كبار سكر رطب، بيضة، ملعقة صغيرة تاع la vanille، فرينه باش نطمو العجينة، ومغرف صغيرة تاع خميره الحلويات. اذا نبداو بالطريقة ان شاء الله، طريقه سهلة كما عودتكم على وصفاتي. اذا نديرو المارغرين، السكر الرطب، كل المقادير مع بعض، البيضة، la vanille. اذا راح نجهز نوجد الملعقه الصغيرة تاع خميره الحلويات، هنا ملعقة صغيرة ما نعمروهاش بهذه الطريقة، راح نديرها هنا. اذا راح نبدا نخلط، بسم الله. خلطوا مليح هذيك الزبدة، ماذا بكم تكون طرية باش تجيكم الخدمة سهلة، مع البيضة مع السكر مع لافاني. في هذا الاثناء راح نبدا ندير الفرينة، المغرف الصغيرة، نص مغرف صغيرة تاع خميره الحلويات، نبدا نجمع في العجينة تاعنا. اذا نعجنو غير بصبعتينا كيما دائما نوصيكم. جربوا هذه الطرطه بهذه العجينة راح تجي بزاف بنينه. كاين اللي يديروها ب la pâte brisée، انا ما تعجبنيش حقيقة، لكن جربوها بطريقتي ان شاء الله راح تعجبكم. نخلو العجينة تاعنا طرية، نلموها فقط. بهذه الطريقة نحو العجين من يدي، نلموه كامل كره واحدة. ها هي العجينة تاعنا، راح نديرها مباشرة في المول. المول بلا ما تدهنوه لان العجينة مخدومة غير بالزبده. هنا ندير شوية فرينه باش ما تلصقليش في يدي. دائما نعطيكم طرق مبسطة. دائما نخدموا بالفرينه باش ما تلصقناش في يدينا. اذا نخدموا le fond، نوصلوا العجينة حتى للطرف، ونبداو نطلعو في الاطراف. الطريقة. اذا انا راح نسقمها مليح باش تجينا العجينة كامل كيف كيف، ما تجيناش جهة خشينه وجهه رقيقه. نطلعوه في الاطراف مليح. بهذه الطريقة. اذا انا حنديرها طيب، راح نكمل نسقمها مليح، نديرها طيب ونلتقي فيما بعد باش نجهزوا الكريمة والمورينغ. اذا ها هي le fond de tarte تاعنا بعد ما طابت، ها هي طايبه. حمروها مليح ماذا بكم، ما تخلوهاش بيضة باش تجيكم بنينه. الان نجهز باش نجهزوا الكريمة، كريمة الليمون والمورينغ مع بعض. اذا راح نحتاجو في الكريمة 3 صفار، راح نفصلهم امامكم. اذا البياض نديرو لهنا، والصفار في الكسرونه، ثلاثة حبات، هذا 3 صفار راح ندلو عصير حبه تاع ليمون قارص، وندلو 3 معالق كبار تاع السكر، ونديروا له 125 غرام تاع الزبدة طرية. هذا الكل خلطوهم فوق النار بالفوي حتى تعقد عندنا الكريمة تاعنا. نحطها بجيه. اذا انا راح نطيبها فوق النار، قلت لك بقاي تخلطي بالفوي حتى تعقد لك الكريمة تاعك. اذا البيض تاعنا ها هو، راح ندير له قرصة ملح، ونبدا نطلع فيه بالعقل. اذا هنا بعد بدا يطلع راح ندير له السكر بالعقل، 4 مغارف كبار تاع السكر، 4. اذا ها هي المورينغ تاعي وجدت. اذا انا حنطيب الكريمة كما قلت لكم، بقاي تخلطي بال fouet فوق النار حتى تعقد، ونلتقي فيما بعد. اذا ها هي الكريمة تاعي بعد ما طابت، شوفوا فاش تولي. كما قلت لكم لازم تخلطوا بال fouet، بقاو تخلطوا فوق النار على نار قليله حتى تولي بهذا الشكل، طفوا عليها. اذا انا حنفرغها في ال fond de tarte تاعي وهي سخونة. اذا راح نديرو الكريمة تاعنا من تحت. بهذه الطريقة. راح نزيدو المورينغ. انا ماشي حنصعب عليكم، اذا حبيتو تخدموها ب la poche à douille يخدموها، انا حنخدمها لكم بطريقة سهلة. كاين بزاف اللي ما عندهمش la poche، نديروها غير بالملعقه. نعطيكم الوصفات بابسط الطرق باش الكل يقدر يطبقها. ها هي نحطو كامل هذيك la meringue تاعنا. راح نمشي la meringue تاعنا بهذه الطريقة كاملة على الوجه، نغطو الوجه تاعنا. من بعد نعملو اشكال عشوائية بالمغرف كما هكا باش تجي الوجه تاعها شباب. اذا راح نديرها في ال four، تحطيها في ال four النار شاعله من تحت، ما تخليهاش بزاف، يعني واحد 10 دقائق، يعني بقاي تراقبيها تشوفي الوجه تاعها ولا وردي نحيها. اذا ها هي ال tarte au citron تاعي بعد ما طابت، نخلوها حتى تبرد مليح. كما قلت لكم الفرن شاعل غير من التحت وكان سخون، عسوها مليح لان المورينغ بالخف يطيب. كي تشوفوه دار هذه الطبقة الوردية طفوا عليه وخلوها حتى تبرد. الان انا حنقسم لكم منها طرف باش تشوفوها. بسم الله. بسم الله. نروحو معاها غير بالعقل. اذا ها هي la tarte au citron تاعنا، كما قلت لكم خلوها حتى تبرد باش الكريمة تاعنا تعاود تجمد. la tarte au كريمة الليمون. ها هي la tarte au citron تاعنا واجدة. ان شاء الله تكون عجبتكم الكيفية تاع اليوم. شوفوا كيفاش تجي. ها هي الطبقة تاع الليمون، طبقه تاع المورينغ، وتجي بزاف بنينه. كما قلت لكم خلو العجينة طيب لكم حتى تولي حمراء بهذا الشكل باش تجي بنينه، تجي croustillante. ها هي الوصفة قدامكم. اذا الى عجبتكم الوصفة تاع اليوم ما عليكم غير ديروا les j'aime la vidéo وتبارطاجيو الفيديو على اصدقائكم هكا باش الكل يستفاد، وتشاركوا في قناتي حتى يصلكم الجديد. كما تقدروا تتابعوني على صفحتي على الفيسبوك شيوات ام وليد. والى الملتقى مع وصفه جديدة سهلة، والى اللقاء.